وانت شنو تبكين تنزلين نغمات؟ ليش دمه وحديدي انت معدله وما بيك لالا. وزفوني ما اريد العشاء، زفوني ما اريد العشاء. معقولة تكونيني بالبصمة مالي مونيكا؟ لك لا حبيبي، هذا القوزي مال العرس، تعال. قم قم قم. وزفوني ما اريد العشاء، زفوني. آه، زفوني والقوز مشى. زفوني. ما اريد العشاء. زفوني. Happy New Year يا عيوني، Happy New Year. يا عيوني. انا بابا نويل. هذا مو بابا نويل. لعد منو؟ هذا بابا غنوج. شلون عرفت؟ البيت مجانس اهل مو ابو. انا صرت مشهور. شلون؟ اهلي كلهم يعرفوني. قبر. ضريبة الشهرة. من تتزوج لازم تاخذ عراقيه. ليش؟ ام الغيره، ام النخوه، ام الحميه. ام السحوره. يا ايش مدريك؟ يمه يمه. خير، ايش بيك؟ الزلمة راد وديته السوق وقالوا دمت السيارة مات. يا وش راح تسوي؟ امر الله، راح اسوي فاصوليا. يا رب ارزقني الستر والصحة والعافية. وهاي الصاكه بيبيب. يا الاسمر ليش دمه وحديدي. بعد الغياب الطويل يلتقي صواريخ الكوميديا العراقية ماجد ياسين وقاسم السيد على مسرح المسرحية الكوميدية الشعبية الساعة 7:30.